السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد ان شاء الله. اخر فيديو نبارطاجيه معكم في العطلة ديالي اللي فوتها في وجده. كان عند اختي، قيلنا عندها تقريبا النهار كله من الغدا حتى الليل. احتفلنا بالعيد الميلاد ديالها، كان l'anniversaire ديالها داك النهار، تصادف معاه دارت لنا العرضه. كنقول لها منا joyeux anniversaire بطول العمر ان شاء الله، والله يحفظك لبنياتك والله يخلي لك بنياتك وراجلك والله يخليك حسنتي لينا. دابا غادي نبارطاجي معكم نهارنا كي داز تما. المهم ضحكنا ولعبنا ونشطنا وبقاو معايا باش نشوفوا التفاصيل. ما تكثرش واش لا هذيك معليش يا بقى يقول لنا يا اما ما جبتش ريكليراج. واه غير زدتي واحد هذاك الحاج اللي انا ما كنتش ناكل بزاف الغدا ما عرفتش كيديروا. تبارك الله على ام نور، الله يبارك فيك حبيبه، مرحبا. الله يبارك فيك. درنا الدجاج المعمر مع خضيره sauté. درتي الدغميره؟ درتها هي الدغميره. بني دايرة الدغميره، شنو دايرة في la sauce؟ دايرة زيت الشامبينيون، دايرة la crème fraîche وواحد جوج فرماجات تاع les sandwichs تجي معلكه. حنا ضروري نخدمو واخا معروضين نجيو نخدمو. زينة زينة عند طاتي الدار زينة. المهم انا ما غاديش نزوق حتى نكون صور ليا عاد نزوق. مرحبا بك شهرزاد. داكشي اللي قسم الله جا تبارك الله واحد البنه ما نقول لكمش. تبارك الله حتى اختي كتعرف طيب. دارت الدجاج عامر لداخل، الحشوه ديالو واعرة، la sauce دارتها فنه، الدجاج فتي وطايب مزيان، كلشي زعما كلشي على حقه وطريقه. الله يعطيك الصحة والله يخلف عليك. شكرا وسمحي لنا على شقاك. هنايا من بقى الطبق الثاني ديال اللحم مع تبارك الله كلينا وشبعنا صافي. قلنا لها داك خليه للعشاء، صدق ما كتبش العشاء حيت درنا ال goûter مزيان وكلينا la tarte حتى الغد اللي عاد تغدينا به، حتى هو جا زوين طيباتو على الفاخر. تبارك الله عليك، الله يعطيك الصحة وشكرا على العراضه. دابا غادي من كملنا الغدا وداك الشيء جمعنا داك الشيء وغادي نوجدوا la tarte ensemble، غادي نديروها بالمنتوجات ديال ماي واي. المهم غتشوفوا واحد شوية ديال الروينه حيت بنت اختي حتى هي كتصور في التيك توك، الا غادي يبان لكم ال portable ديالها كتصور. هنا اول حاجة غادي نديروها غادي نوجدوا la génoise. هي normalement un cake، هذا الكرتونه كتصاوب بالكيك، ولكن المهم شوية افكار ديال اختي وشوية ديالي. هي اقترحت ان نديروها على شكل جينواز، قالت لي ما نديروهاش كيك باش بلا ما نبقاو نقسموها نديروها جينواز، وديك الساعة عاد نقسموها بداك l'emporte-pièce. صافي غادي نحتاجو بالنسبة للمقادير غادي نحتاجو هنا كنسنى حتى بنت اختي حيت كنصوروا en même temps، بنت اختي كتصور وانا حتى انا كنصور. انا حاطه ال portable fixe، هي اللي خصها كتصور زعما داكشي غير خفيف، راكم عارفين les vidéos ديال تيك توك قصار. صافي غادي نحتاجو هنايا 4 د البيضات غادي نضربوهم مزيان، وغادي نحتاجو نص كاس ديال الحليب. المهم ما حطيتوش حيت اختي اللي كانت كتوجد المقادير نسات ما حطاتوش، ولكن زدناه في التالي. المهم 4 البيضات غادي يضربوا، غادي نزيدو سميتو الحليب نص كاس عادي، ماشي كبير بزاف وماشي عاود صغير، بحال مثلا ديال اتاي هكاك، فوتو غير واحد شوية النص حيت اتاي بحال شوية صغير. غادي نحتاجو نص كاس ديال الحليب. وبالنسبة للزبده غادي نحتاجو واحد 6 ديال المعالق، بلا ما ندوبوها غادي نخليوها هكاك. ومهم عاد تحرك هي كتخلط تقريبا نفس الطريقة ديال الكيك اللي وريتكم، اللي déjà درتو لكم في الفيديو اللي قبل ديال ماي واي. Vraiment les cakes ديالهم انا عجبوني، عندهم داك المذاق ديال الكاكاو زوين، والكيك كيجي ما كيجيش ناشف، ما كيجيش داك الكيك غير مفشفش خفيف. انا ما كيعجبنيش داك الكيك اللي مفشفش، كيعجبني الكيك اللي داير بحال moelleux، بحال براونيز، بحال هاد les cakes اللي كيعجبوني. صافي غادي نزيد قلت لكم ديك الزبدة والحليب ونخلطو. بغيتو تنسمو باي تنسيمه، حنا درنا القهوة. بغيتو تزيدو شي deux sachets ولا sachet ديال الكاكاو، الا بغيتو داك المذاق intense ديال الكاكاو، المهم اللي بغيتو. ولكن هي من شوكولا ما غاديش تخرجوا على شي حاجة الكاكاو قهوة، ما غاديش تخرجوا عليها. مازالو كان كيك بيض، واخا غادي ديروا الحامض، ديروا l'orange، ديروا banane، المهم اي goût بغيتو. صافي اللي زوين في هاد les cakes وهو غير ال fouet، بلا ما كديروا ال batteur وكتخويو ال sachet ديالكم فرت، هو الكيك وجد. ديروا في ال moule ديالكم، surtout الا كان شي بيريكس ولا المهم شي واحد ديال بورسولين، ما بلا ما دهنوه، بلا ما يعني ما فيش صراحة تماره. هادو هما les recettes اللي كيقولوا لهم ديال ضيوف الغفله، ماشي كيقول لك ضيوف الغفلة اجي تشوفي les recettes، كتدخلي كتلقاي عجني pâte د بيتزا، خلطي واحد الكيك دخليه الفران. Vraiment هادوك ماشي ضيوف الغفلة عاد جاو مزروبين وانتي عاد غادي تدخلي تعجني داكشي، راه كيكون الضيف جايك وكديري هادشي وما كتساليش في الوقت. صافي هنايا فيه واحد les pépites de chocolat زوينين، كيبقاو واخا كيطيب كيبقاو ملي كيبرد كيبقاو يطرطقوا في الفم، كيجيو هكا كيعطيو هكا des croquants زوينين، بحال les brownies ملي كديروهم، les brownies ملي كديروهم ديروا فيهم الكركاع. صافي هنايا زدنا شوية ديال القهوة. المهم نتوما غادي تشوفوا اليدين بزاف، راه كل واحد كلها يلغي بالغاه، كانت الكوزينة عامرة والدراري داخلين علينا خارجين. صافي غادي نزيد داك الروح د القهوة وغادي نخلطو، وغادي نديرو كما قلت لكم نديرو في ال plat، ما غاديش نديرو في سميتو، ما غاديش نديرو في ال moule كما شفتوا بحال هكا. هي راه déjà طيبت هاد ال papier، déjà طيبت فيه، دارت غادي تشوفوا في ال goûter، دارت واحد ال paquet حتى نخليه لكم، غنخلي لكم غير la photo ديالو في الجنب حتى نحطو ال goûter. غنوريكم واحد بلح الشام كيصاوبوا به بلح الشام، هي صوبت به les schnecks جاو زوينين. صافي هنايا غادي بال spatule غادي نبسطو هذاك سميتو داك l'appareil ديالنا ديال الكيك، وغادي ندخلوه الفران. كما كتعرفوا la génoise ما كتاخذش وقت بزاف في الطياب، باش زوينة هاد la génoise جات مفشفشه حيت déjà فيها الخميره. وبالنسبة la crème الطبقة الثانية، دابا هذاك الكيك غادي نديرو به سميتو جوج طبقات ديال الكيك. هذه الطبقة الثانية، الاولى كيك، الثانية كريم. بالنسبة la crème غادي نحتاجو هاد ال sachet ديال الماي واي، حتى هو غنحتاجو هاد الكاس. درت كاس ديال الماء ودرت فيه واحد المعلقة كبيرة عامرة ديال نسكافيه. غادي نحتاجو 3 د وريقات الجيلاتين، كاس كبير ديال الحليب، وواحد دانون شوكولا. هنا مور ما خرجنا داك نسكافيه اللي درنا مع كاس كبير ديال الماء، خدينا منه واحد شوية، سقينا la génoise ديالنا، سقيناها مزيان كما شفتوا. بقى لي كاس تقريبا ديال اتاي، يعني ديروا كاس ديال اتاي. المهم هادشي كيبقى عندكم ميزانكم، تقدروا تستعملوا ال sachet كما هو كتستعملوه هكاك، غير حنا بغينا نديروا اضافات زعما شوية نتفنوا صافي، ولكن عطى مذاق زوين، جا واحد المذاق بين القهوة وبين المهم تشوفوا الطبقة الاخرى اللي غادي نديروها. صافي هنايا بالنسبة لهاد la crème بحال la crème chantilly العادية اللي كتباع، كاس ديال الحليب مع ال sachet ديال هاد la crème اللي كتشوفوها، l'emballage راه باين، كضربوه بسميتو بال batteur وكيطلع لكم عادي بحال les crèmes chantilly اللي كيتباعوا. هذا le goût ديالو زوين vraiment عجبني، surtout مع هاد الاضافات اللي درنا. هذا طلعناه غير بال pétrin، حيت ال fouet غادي يتعطل وما غاديش يعطينا ديك la texture اللي بغيناها. Voilà كما كتشوفوا ال fouet بقى فيه ديك la chantilly بقات واقفة، يعني باش تعرفوا بان بهاد la texture تقدروا تزوقوا الكيك ديالكم عادي. حنا حيت غادي نديروها كطبقه وغادي نزيدوا عليها اضافات ديال القهوة ديال سميتو ديال الياغورت، غادي تزيد تجرى، وباش تجمع راسها. خصنا نديروا لها la gélatine. La gélatine غادي ندوبوها في داك شوية اللي شفتو في الكاسرول ديال سميتو ديال نسكافيه اللي شفتوه مع الماء. يعني الجيلاتين ضروري خصها واحد le liquide باش كتذوب فيه فوق العافيه. هنا الياغورت بما انه ما كيقبلش الحرارة درناه مع البارد مع la chantilly، yaourt ديال الشوكولا. وهنايا من بعد ما بردنا داك نسكافيه اللي سخنا وزدنا عليه 3 الوريقات الجيلاتين مرطبين في الماء بارد. المهم كما كتعرفوا الجيلاتين بالنسبة للمبتدئات كنجيبوا الوريقات كنديروهم في شي حاجة فيها الماء بارد وكيترخاو مزيان، كنهزوهم وكنديروهم في واحد liquide، اي liquide، بغا حليب بغا الماء بغا اي حاجه، بغا la crème الا كانت ديال الطياب يعني تقبل الحراره، كنديرو فيها فوق الكاسرول كتحل. خص la gélatine تسخن باش من نزيدوها على داك المكون من تبرد تجمعوا لنا. هذا هو الدور ديال الجيلاتين وطريقه الاستعمال ديالو. من بعد ما خرجت ما شربت لنا la génoise، تقدروا حتى لهاد المرحلة عاد تسقيوها. حنا سقيناها قبل وما كثرناش السقا بزاف، حيت ماشي جينواز اللي كتعرفوا كتبغي السقا بزاف. Déjà le cake بنين وما ناشفش بزاف. صافي انا غادي ندير الكمية كلها، غير قسمتها على جوج باش نسرح على خاطري وصافي، وباش حتى بنت اختي حتى هي تصور. المهم كنحاولوا نخدموا en parallèle يوتيوب وتيك توك. صافي هنا الكمية كاملة، انا كنعطيكم proposition ديال الطريقة اللي درنا حنا. هنايا الكمية كلها ديال la crème درناها، وغادي نديرو فوق منها الطبقة الثالثة اللي هو le cake. يعني دابا عندنا جوج طبقات، كتبقاو تكملوا ديما الطبقة الاولى ديروا الكيك الوافي، وفي الوسط تلصقوا ديك الجناب الا كان خاصكم. صافي هنا غادي نديرو هنا le cerceau بحال اللي بقى يتحل وكيسيل، وجمعناه بواحد ال ruban ودخلناه للثلاجه. هنايا حتى غادي نديرو هاد الطبقة حيت ما عندناش مشكل، ما غاديش يقيس la crème directe، غادي يكون فوق la génoise. هذه la crème pâtissière، الطريقة العادية ديال la crème pâtissière، شي نهار ان شاء الله نبارطاجيها معكم. بالنسبة للمبتدئات نسمناها بروح ديال الحامض ولا ال citron، درنا جا داك المذاق الشوكولا مع ال citron جا vraiment زوين. و le croquant ضروري درنا الكركاع. انا كيعجبني بزاف الكركاع في les cakes في les crèmes. صافي درنا كاضافه ما قبل التالية. اخر اضافه وهي هاد la sauce chocolat اللي déjà وجدت معكم في الفيديو اللي قبل. زوينة زوينة بزاف هاد، والثمن ديالهم رخيص. هاد les produits تخليوهم غير فوقت حاجة، فوقت السرعة ومشهيين شي حاجة. صافي هنا بلاصة ما نديرو كاس كبير د الحليب قسمناه، نص درناه نسكافيه مع الماء ونص درناه حليب. تقدو شي كاس هكا شاطلكم ديال القهوة ما ترميوهش، تصوبوا به هاد la sauce chocolat. Normalement الاصل sauce chocolat كتصاوب بالحليب. كنخويو le sachet كامل، هذا يقدر يدير لكم deux cakes. ومن واخا ديروا فوق البوطه كيختار واحد شوية وتخليوه في واحد القريعه. كل ما ديروا شي كيك كديروه هكا من الفوق تزوقوه، ولا كتخليوه حتى كتحطوه ولا فوق les gaufres ولا فوق les pancakes. هنا حتى سخن شوية حيدته وعاد درت معاه دانيت ولا اي نوع ديال yaourt chocolat بغيتو، وضروري جيلاتين اللي حتى هو غادي يجمع لنا جوج ولا ثلاثة على حسب الكمية اللي عندكم. وغادي نخويو من الفوق الطبقة الاخيرة. صافي ودرناها في ال congélateur حيت صافي قرب وقت ال goûter، درناها في ال congélateur ومشينا جلسنا حتى قربت تبرد، وعاد حتى بردت زعما، عاد درنا ال goûter وعاد حطيناها هي مور ال goûter. صافي الواحد من كياكل مزيان وهذا صافي ما قدرناش نتعشاو. كان هذا هو ال goûter ديالنا، مسيمنات بغريرات. هذا هو les schnecks اللي قلت لكم، درتو ب les fruits confits وباللوز effilé وبسميتو وب la crème pâtissière من الداخل. صافي كلينا وداكشي اللي قسم الله. ودابا جا وقت la tarte. مع هاد Happy birthday. ويا أم نور سنة حلوة يا أم نور. أسكا مباركي أسكا مباركي أسكا مباركي أم نور أسكا مباركي 생일 축하합니다. 갑니다. 생일 축하합니다. 갑니다. 사랑하는 들 옴놀 생일 축하합니다. 예. Un, deux, trois. وهذا هو الشكل النهائي البنات. بالنسبة la tarte بردت، زوقناها هكا بواحد le nid ديال الكراميل وجبنا des noisettes درناهم في الكراميل بحال هكا، جات بحال واحد la pince من الفوق. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى ان شاء الله تكونوا دوزتوا معايا واحد الاجواء زوينة. شكرا على تتبعكم، شكرا على وفائكم، على les commentaires ديالكم. تنتلاقاو ان شاء الله في les vidéos جايين. تهلاو في راسكم وبسلام عليكم.